أصدقائي، كيفكم؟ هنرجع لكم فيديو جديد. هذا الفيديو راح يكون عن إنه أنا راح بديكم البحر. هاي البحر طبعا هيو، وكمان شي بصوركم إنه أنا قاعدة بسبح فيه. ماشي، فإيش هي بتفرج عليه. ماشي، يلا. لايك، اشتركوا بالقناة. صحيح، شكرا لكم انكم حطيتوا لي انتو 16 مشترك، فبدي اياكم تحطوا لي 20 مشترك وبس. والآن راح اسوي لكم البحر، خليكم معي. هيني قاعدة بصور لكم البحر. هيو احلى شيء انك بتحط رجلك على الارض والبحر يمسك رجلك، كل ما يجي على رجلك المي. احلى شيء هذا الشيء. هينا شوف علي. بدي احط لكم هيك هيني كيف هيني. فالآن راح اكتب لكم اي شيء بدي يعلم. شوفوا هاي بتكتب بحرف البي هيك، وبعديها بتعملوا هيك، بس هاي تمسحوها هيك. هايها تحطوا هيك. هايها اريدك ترسم لكم هيك. يلا خليكم معي. ايش حابب نكتب حرف البي، بس نعمل صغير هيك. لا مش هيك. ايوان هيك. ونروح نعمل هيك. هاي 4 أصابع، هاي 4، وهاي هذا بصير هيك. شوفوا بدأت أحسب لكم القدس. يلا خليكم. أول إشي نعمل هيك. بنفع انكم ترسموها أصلا أحسن مني، بس أنا راح أكتبها على البحر شي بسيط. هيهم هما الثلاثة. أول إشي هاي القدس، وهاي اللي هيك علامة المصر، وهاي اللايك. حطوا لايك واشتركوا بالقناة بس. وهايهم هاي راح ننزل على البحر. هيو سبحانك يا رب، البحر كتير حلو. فأنا آسفة عشان الهواء إنه بشتت الكلام تبعي. بس والآن راح أسوي لكم إنه أنا بسبح. بس أول إشي راح أسأل أمي. بس هيو وبس، وهيك خلص فيديو. باي. ولا تنسوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب وكمان وشيرات. وبس باي.